Phrase avec si conditionnel. جمل بها سي شرطية أو إذا شرطية. واحد، جملة سي شرطية يوجد فيها فعلين على الأقل، أحدهما فعل شرط ويأتي بعد كلمة سي مباشرة، والآخر جواب الشرط. اثنين، وهناك حالتين لجمل سي الشرطية. 1. Si plus présent plus futur simple. Exemple: si je travaille, je réussirai. Ou je réussirai si je travaille. إذا اشتغلت سوف أنجح، أو سوف أنجح إذا اشتغلت جيدا. Exemple 2. S'il fait beau, nous sortirons. إذا كان الجو جميلا سوف نخرج. Ou nous sortirons s'il fait beau. سوف نخرج إذا كان الجو جميلا. ويدل الحدث في هذه الجمل على إمكان وقوعه في المضارع. ملحوظة: يمكن استعمال الأمر بدلا من الفيتور سامبل تبعا لمعنى الجملة. Exemple: fermez la fenêtre si vous avez froid. اغلق النافذة إذا كنت تشعر بالبرد. Exemple 2. Si vous voulez passer une bonne soirée, allez au cinéma. إذا كنت تريد قضاء سهرة طيبة، اذهب إلى السينما. الحالة الثانية للاستعمال: si زائد imparfait كفعل شرط، يكون جواب الشرط au conditionnel présent في المضارع الشرطي. Exemple: si j'étais riche, j'achèterais une auto. Ou j'achèterais une auto si j'étais riche. إذا كنت غنيا كنت سأشتري سيارة. Un autre exemple: si j'étais oiseau, je volerais dans l'eau. إذا كنت طائرا كنت سأطير في الهواء. أو العكس: je volerais dans l'air si j'étais oiseau. ويدل الحدث في هذه الجمل على استحالة وقوعه في الوقت الحاضر. ملحوظة أخرى: تستعمل كلمة سي أحيانا للدلالة على الزمن، وفي هذه الحالة يكون معناها عندما، وهي تحل محل كلمة كان عندما، ويكون الفعل الآخر في البريزون في المضارع أيضا. Si vous écoutez, vous comprenez. أي quand vous écoutez, vous comprenez. إذا استمعت جيدا تفهم الدرس. وهناك استعمال آخر لسي، كلمة سي، وهي للرد على سؤال منفي بالإثبات، وفي هذه الحالة يكون معناها بلى. Est-ce que tu n'aimes pas le chocolat؟ ألا تحب الشوكولاتة؟ في الإجابة نقول si je l'aime. بلى، إنني أحبها. هنا استخدمت سي للرد بالإثبات على هذا السؤال بدلا من كلمة وي.